نقولوا بالنسبة للترجي؟ صحيح والله، تكون موجع على خاطر نلعبوا هما ناقصين carton rouge، يعني من première mi-temps، هذاك علاش نجم virage يحس اكثر من اللازم. bon، احنا ما علينا كان نخدموا على رواحنا، هو عليهم كان يعاونونا، بقدرة ربي اللي جاي خير. نتفائلوا واحنا وان شاء الله نكونوا حاضرين في ال championnat ان شاء الله. شنو مشيش يعني بالنسبة للترجي اليوم؟ شفنا يعني مباراة مهمة كبيره، شنو مشيش بالنسبة للترجي اليوم، خاصة في الشوط الثاني، نقص العدد في صفوف الفريق المالي؟ والله يعني قلت لك ما نجمش نفسر لك يعني شنو ما مشيش، mais احنا نحاولوا نخدموا ونصلحوا من اغلاطنا اللي ما مشيتش. بقدرة ربي احنا نعملوا visionnage بعد الماتش هذا، نتفرجوا في رواحنا اش عملنا اش ما عملناش، ونصلحوا من اغلاطنا كهو. لازم الثالث يعني تعقد الامور، خاصة رد الفعل نتاع الترجي، يعني جمهور الفريق السلبي. bien sûr، لازم الجمهور اخي عنده الحق علينا، لازم هذاك حقهم. قدرة ربي نوعدوهم احنا الناس الكل. قبل كل شيء نطلبوا سماح زاد، خاطر trois défaites زاد مش بالساهل عليهم باش يتحملوهم. ان شاء الله نكونوا حاضرين في ال championnat، احنا علينا كان نتفائلوا وقدرة ربي اللي جاي خير.